فاميلا، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا فيديو جديده في القناه اللي كنتمنى تنال اعجابكم جميعا، وكنتمنى ان الفيديو ينال اكبر عدد ديال الاعجاب. فاليوم ان شاء الله غادي نحضروا الليموناده او ما يسمى بعصير الحامض اللي كيجي طوب ديال الطوب، فتابعوا لا فيديو. بالنسبه للمقادير فكما كتشوفوا غادي نستعمل 3 ديال الحامضات كبار اولا ما يعادل 4 متوسطين. غادي نستعمل 7 ديال المعالق ديال سكر سنيده. ايضا غادي نحتاجو حكاكه اي نوع عندكم، واخر حاجه اللي هي لتر ديال الماء. فالحاجه الوحيده اللي نبغي نقول لكم بالنسبه للحامض او العصائر الحامض، نحاولوا في هذه الفتره هذه اننا نكثروا منهم، لانه غيقوي المناعه ديالنا وغيخلينا اننا نحميوها من اي امراض او لاي حاجه ممكن تاذي الذات ديالنا. لهذا حاولوا تجربوا هذا العصير وتكثروا منه، لانه مفيد ومفيد جدا، خصوصا ما فيه حتى اضافات، يعني شحاجات اللي موجوده عندنا في كل منزل. بالنسبه لاول مرحله فكما كتلاحظوا كناخذ داك الحامض اللي عندي حسب الكميه طبعا المستعمله، كنحاول ندوزو في الحكاكه بحيث انني نحيد فقط داك القشر الاصفر اللي من الفوق، ما نوصلوش لداك اللب الابيض، لان ديك البيوضه كتعطينا المروره في العصير ديالنا. فانا غنستمر كدا حتى نكمل 3 ديال الحامضات اللي عندي كاملين، وديك الساعه تشوفوا شنو المرحله المواليه. وهنايا من بعد ما كملت دوك 3 د الحامضات كاملين غادي نخوي عليهم دوك 7 ديال المعالق ديال السكر سنيده، وكنحاول نحرك بيديا باش داك السكر كيدوب مع القشره. وهانتوما معايا. بالنسبه للمرحله المواليه فكما كتشوفوا في الفيديو غادي نحاول نعصر ديك الكميه ديال الحامض اللي عندي، وداك العصير اللي عطاني هو اللي غادي نضيفوه على السكر حبيبات زائد القشره اللي ديجا وجدتهم.
والان من بعد ما وجدت العناصر كامله غادي نبداو في تحضير العصير اولا الليموناده ديالنا. غادي نحط الخليط ديال السكر سنيده مع القشره ديال الحامض. غادي نضيف لهم ايضا العصير ديال الحامض اللي ديجا عصرناه، وغادي نحاول نحرك هاد العناصر مزيان تكذب ليا سنيده. فكاينين جوج طرق هنا تقدروا تستعملوا اللي يناسبكم وحسب واش نتوما زربانين باغيين تشربوه في نفس اللحظه او لا. بالنسبه للطريقه الاولى اللي هي اننا نضيفوا العصير على الخليط اللي عندنا وكنغطيوه ونحطوه في الثلاجه مده ديال من 4 سوايع، وكاين اللي كيبيتو فكيبقى لكم الاختيار نتوما. فبهكا السكر سنيده كيذوب نهائيا وكيتضاعف حتى الكميه ديال العصير ديالنا. او لا ممكن تستعملوا الطريقه اللي غندير انا هنا، في كون اننا بغينا نشربوه في نفس النهار ففقط غادي نحرك دوك العناصر مزيان حتى كتذوب لي ديك السكر سنيده، وغادي نضيف كميه ديال الماء مباشره. فانا كما كتلاحظوا باللي اللون ما صفرش، وهذا ناتج على كي تكون من البدايه حاولوا تاخذوا حامضات اللي يكونوا صفرين وتكون ديك القشره الحرشه، ما تكونش كيما استعملت انا ديك الرطبه. هنايا كما كتلاحظوا غادي نحاول نغطي العصير ديالي ونديروه في الثلاجه حتى اللحظه اللي نبغيو نشربوه. وهانتوما كتابعوا لا فيديو. فمن بعد ما مرات ساعتين تقريبا غادي ناخذ داك الخليط ديالي اولا داك العصير وغادي نصفيه في الصفايه، ومن بعد غادي نوضعوه في القنينه ديال التقديم. بالنسبه لاخر مرحله اولا الاضافه الاخيره اللي كنضيفوا الليموناده ديالنا، فهي اننا نقطعوا الحامض الى قطع صغيره، وايضا غادي نحتاجوا اوراق ديال النعناع. فهاد جوج ديال الاضافات كيعطيو نكهه اضافيه للعصير ديالنا، فكنتمنى تجربوه وتخليو لي الاراء ديالكم في الاسفل. وبهكا لا فيديو ديالي كيكون وصل للنهايه. كنتمنى الوصفه اللي قدمت لكم اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتخليو لي التعاليق ديالكم، خصوصا انه عصير لي منعش وحنا بحاجه ليه في هذه الحراره هذه. الى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.